L'Algérie, c'est un partenaire économique de premier plan avec plus de 450 entreprises françaises installées qui emploient près de 40 000 salariés en Algérie, qui génèrent près de 100 000 emplois indirects. Nous avons évoqué avec Monsieur le Premier ministre toute une série de dossiers particuliers d'investissement qui avancent bien et je m'en réjouis. Et puis nous avons commencé à réfléchir, l'exercice va prendre encore un petit peu de temps, mais nous avons commencé à réfléchir à la proposition qui a été formulée hier par le président de la République française à Alger, de mise en place d'un instrument d'investissement conjoint qui pourrait prendre la forme d'un fonds et qui permettra de développer les investissements français en Algérie et les investissements algériens en France. Merci beaucoup, Monsieur le Premier ministre et chers collègues. Je vais faire une déclaration liminaire, comme chacun peut le comprendre, d'abord en arabe et je la referai en français. Je serai bref, d'autant plus bref que je partage très largement ce qui a été exposé sur nos travaux par Monsieur le Premier ministre de la République française. سأقول في البداية أن هذا اللقاء للدورة الرابعة للهيئة العليا التي تجمع الحكومة الجزائرية والحكومة الفرنسية في إطار تعاون ثنائي كانت محطة هامة ومحطة متميزة لأسباب عديدة. محطة هامة بطبيعة الحال لأن الجزائر وفرنسا تشترك شراكة مميزة بارتناريا ديكسبسيون، وكانت كذلك موعد ذا طابع خاص كونه أنه يتوج مسار مشترك ل7 أشهر من أفريل إلى ديسمبر لهذه السنة. مسار عرف زيارة وزير أول فرنسي سابق للجزائر، ثم انعقاد اللجنة الوزارية المشتركة حول الملفات الاقتصادية وكذلك الحوار الاستراتيجي ما بين وزراء الخارجية، ثم بالأمس الموعد الهام والمشترك زيارة الرئيس ماكرون للجزائر، واليوم هذا الموعد. هي كذلك محطة ذات طابع خاص كونها تحضر المستقبل. في جدول الأعمال المشتركة ما بين الحكومة الجزائرية والحكومة الفرنسية عرفنا في هذه الدورة الوصول إلى 22 اتفاقية مشتركة، سواء كانت اتفاقية شراكة ما بين هيئات اقتصادية أو اتفاقيات شراكة ما بين الحكومة الجزائرية والحكومة الفرنسية في ميادين التكوين وميادين أخرى. وهذا كان تسلسل يدل على شيء، يدل على إرادة مشتركة من الجانبين. لكن الآن فيما يتعلق بالمستقبل أمامنا تحدي تحضير الوثيقة الجديدة للتعاون الثنائي، لأن نحيث الوثيقة المشتركة كل 5 سنوات، بل أكثر من ذلك علينا أن نعمل لنحضر الزيارة الرسمية، زيارة الدولة للرئيس ماكرون للجزائر، ومن دون شك هذا يزيد في شأن ثقل مهمة وأهمية الأشغال اللي تقوم بها الحكومتين. في هذا المجال كما جاء في تدخل زميلي تطرقنا إلى ملفات التعاون الأمني والاستراتيجي وبتفاهم كامل وواسع، سواء كان على مستوى مكافحة الإرهاب أو البحث والسعي للأمن في الساحل. كان لنا كذلك نقاش هام حول التعاون الاقتصادي، نقاش هام أيضا متوج بنتائج حول التعاون في مجال التكوين وفي مجال الجامعي والثقافي، وأيضا تطرق الجانبان إلى ما يتعلق بالذاكرة وبالماضي. وهنا أقول بداية أن عندما تتكلم الجزائر عن الماضي ليس لإغلاق على علاقاتنا في الماضي، بل لتخفيف وتسهيل المستقبل مع التجاوب لبعض التطلعات. وهنا بالأمس كان الرئيس ماكرون فتح المجال لعلاج قضيتين، قضية الجماجم لشهداء المقاومة الجزائرية في القرن التاسع عشر، وأعطى موافقته لإعادتهم للجزائر. فعلينا الآن من الجزائر أن نعزز الملف، وهنا في فرنسا تحضير القانون المطلوب. كذلك فيما يتعلق بالأرشيف، الوثائق التاريخية المرحلة 1830-1962، اتفقنا على تسهيل الأمور بدبلجة هذه الوثائق لا دوبليكاسيون، وثم نستمر كذلك في العمل الاسترجاع الوثائق الأصلية. وأيضا هناك ملف الذاكرة، اتفقنا أن نستمر في الحديث حول إيجاد أحسن سبل وطرق للموقف مشترك لرض كلا الدولتين والمجتمع الفرنسي والمجتمع الجزائري.
Je disais, mesdames et messieurs, que ce rendez-vous est un rendez-vous d'une dimension particulière. Il l'est déjà en lui-même, parce que c'est une occasion de très haut niveau de réunir les deux gouvernements sous la direction des deux premiers ministres pour cultiver ce partenariat d'exception que nos deux pays ont décidé de mettre en place depuis 5 ans déjà.